ازيكم عاملين ايه؟ معاكم عمر عبد الرؤوف، فيديو جديد. فيديو النهارده جوكر موسم الذئاب. اوكي، الاغنيه دي طبعا على ما اعتقد ان هي مش مشهوره قوي، اوكي، باللي انا شايفه. طبعا انا هحط اللينك تحت، ابقوا روحوا شوفوا انا بتكلم عن ايه. اوكي، فطبعا عشان كمان تقريبا القناه دي مش، لا دي قناه الجوكر. واو، بس مش باين هو عنده قد ايه. ما علينا، والجوكر بالجي مش بالجي. ما علينا، خلينا نخش نشوف الأغنية دي بتتكلم عن ايه. يلا let's go. خلينا بقى نشوف المرة دي انهي لغة، عشان تقريبا اغاني الجوكر مترجم فرنش. اوكي، مرة كوري، مرة فرنش، مرة انجليش. اوكي، خلينا نشوف الموسم الذئاب. اوكي، على طول كده عشان كده في فرنساوي. اوكي، J'enflamme mon destin. Les airs d'autrefois déclinaient les saisons. عايز اقول لك انا بكره، بلاش استخدم كلمة كورة، ما بحبش فرنسا وما بحبش اللغة الفرنساوي، ما بحبش فرنسا. سيبكم من قبل ما يعملوا موضوع بتاع سيدنا محمد ده، انا ما بحبهمش اصلا، فده زود عليا بقى ان انا بقى فعلا مش طايقهم. اللي هو كان عليا نفسي ما يكونوش موجودين اصلا، مش عارف ليه، سبحان الله. انجلترا برضه انا ما كنتش بحبها، بس طبعا بعد كيس اي وقعدت اتفرج عليه واتفرجت اسلوبهم وطريقه كلامهم، ابتديت احب حتى الاكسنت بريتش، بقيت احبه اكتر، فاهم؟ لدرجه اوكي. لكن فرنسا النبي لو اتنططوا كده على صباع رجلهم الصغير. شكرا، ما علينا، خلينا نكمل. انا مش عارف ليه انا قلت اصلا كده، بس يعني حاجه حبيت ازودها، لان محبش انا الستايل ده، ستايل الفرنساوي ده محبوش خالص خالص. يعني دي ممكن الاغنيه ممكن تبقى حلوه، بس عشان النقطه دي ممكن تبقى وحشه بالنسبه لي، مش عارف ليه. بنقدم قبل النوم عرض شاش وميكروكروم، تهزيقا لدراكولا بطولة الفيلم الفص توم. لا لا، حلوة، غيرت رأيي. عرض شاش وميكروكروم، تهزيقا. ثواني، ايه ده؟ الاغنية دي دقيقتين تقريبا، 3 دقايق. واو. بنقدم قبل النوم عرض شاش وميكروكروم، تهزيقا لدراكولا بطولة الفيلم الفص توم. فاضل 1000 جنيه على اول 1000 في المليون، او شفرة ميسي حبل في نجفة الصالون. ادله تلصم عتل الواقع يغسلك تتسطل، صعب تعيش باللي منك فضل، وصعب اللي فاضل فيك يتقتل. راسه مش في الدين عشان كرامته سوى البلاطة، لا كان عنده قراطة بس حبت ريح وطاطة. في قمة الهيكل ده عين ترى الجميع، في ارض الذئب جر مجتمع قطيع، وندم ونادي بكل اتخذنا بحال المراكب اللي غرقت وعظنا. شكر كل اللي شارك ببصمه، لقينا بنغرق ندى القراصنه. صاحب الشيطان وما تصاحبش فكره، الشر واقع والبلد دي خرم ابره. الياس سلاح وتلم يعشق اللي خاف، الشر واقع والبلد دي خرم ابره. بلد دي خرم ابره. اوكي. الشيطان وما تصاحبش فكره، الشر واقع والبلد دي خرم ابره. الياس سلاح وتلم يعشق اللي خاف فسلم. اما باني هو بيقول ياس ورا، والبلد دي خرم ابره. الياس سلاح وتلم يعشق اللي خاف فسلم. اما باني اللي بيتهدم لو ما فقش ما كانش حلم. وطننا ضيق لكنه عشق، الوضع ساء تحليله غش وزير. بيتكلم عن الوطن. انا برضو في الاغنيه دي بقول هو بيتكلم عن ايه، تاني ان هو في الاخر بيتكلم عن وطن. واو، اوكي، بيتكلم عن الدين والوطن. وتقريبا الاغنيه التانيه اللي انا سمعتها، يا رب تكون نزلت، بتتكلم عن الحب تقريبا على ما اعتقد. اوكي، هو بيتكلم عن حاجات يعني ليه هدف، بيتكلم عن حاجات مهمه، مش زي بقيه الرابرز بيتكلموا عن كلام فاضي. لحد ما انا يعني مش عارف، انا بحب التفاهات بصراحه، يعني انا الحاجات الواقعيه دي مش بتشدني قوي. اوكي، يعني ممكن في وقت رابعه والكلام ده لو انا سمعت اغنيه دي كنت تبقى بالنسبه لي لو واو عشان اعيشها، لكن دلوقتي انا مش عايشها، فاللي هو ما بتشدنيش الحاجات اللي هي الواقعيه قوي دي، بقيت اميل للحاجات اللي هي التافهه شويه، اللي يعني بتتكلم على لا شيء.
فاهم، بقيت اميل للحاجات دي مش عارف ليه. ما علينا خلينا نكمل. كبرنا مات وملكنا جيش واتقال معلش، صمتك مش علامة رضا علامة الفرهضة، كلنا اطراف في صراع على حتة جبنة في المصيدة، اللي ما تسطلش كفاية عزف نوم تستله، ديلارات الكار نجوم طريق بخط ناش اوله. انا لما الحتة دي تحفة، كفاية عزف نوم تستله، ديلارات الكار نجوم اسمع ورا منه دي تحفة، طريق بخط ناش اوله. انا لما قلت لأ كنت بقولها عشان شريكي. انا الحتة دي تحفة في المصيدة، اللي ما تسطلش كفاية عزف نوم تستله، ديلارات الكار نجوم طريق بخط ناش اوله. انا لما قلت لأ كنت بقولها عشان شريكي. انا عند حسن ظنك قلب الدنيا ومش لقيكي، قالولك اني طايش واني مش بفكر فيكي، قسموني اتنين اتغدوا ببعض عشان يتعشوا بيكي. انا لما قلت لأ كنت بقولها عشان شريكي. انا عند حسن ظنك قلب الدنيا ومش لقيكي، قالولك اني طايش واني مش بفكر فيكي، قسموني اتنين اتغدوا ببعض عشان يتعشوا بيكي. قال لي ملفك كبير جملة سياسة كمان وشكرا، قلت له ما تهددنيش انت ما تعرفش انا مين في شبرا، هما اللي اتمادوا فما خدتش الدواء في ميعاده، كنا ستة وستة منا ماتوا، طموحك نازل ارض الواقع هيبطل. كنا ستة وستة منا ماتوا، كنا ستة وستة منا ماتوا، طموحك نازل ارض الواقع هيبططك، اللي عصت واللي اتحققش وعكسه ده احبطك، نداك في ملطة ربى فيك الكسل، معدش فيها حاجة حلوة او سوادها عسل، مربوطين في سقية اكل العيش من تعليم لجيش، لحب قتلوا سعر السوق فقالوا عنه طيش، مش صدفة كل الناس دي بقت بتحلم باللجوء، محدش غيرنا بيعزف تايتانيك بتغرق فوق، البلد دي فيها ظلم والسكوت عليه جريمة، فاضي ليه عشان تحس انك مالكش قيمة، اتهنت جوه قبل بره الف بدل. بخصوص القيمة اللي انا كنت ذكرتها في اغنية ويجز، كان واحد كتب لي قال لي ان انت ممكن تعمل قيمتك، انا كان قصدي ان البلد هي اللي تديك قيمتك، اوكي. والجوكر تقريبا هو بيتكلم في الموضوع ده دلوقتي، اللي هو كان بيقول ان هو عايش في امريكا وعايش كويس وان هو حقق حاجات كتير. انا بتكلم عن قيمة البلد او قيمتك لما تقول لحد ان انت مصري، ما بتشوفش في نظرهم ان انت ليك اللي هو مصري مش عارف ايه. يعني مثلا لو من دبي، يعني تعالى انت واحد من دبي، اللي من دبي يقول ان هو من دبي والتاني يقول ان هو من مصر، اي دولة في العالم هتنبهر بالشخص اللي جاي من دبي، اللي هو بجد طب كلمنا عن دبي، هينفضوا لك انت كمصري. هو ده اللي بتكلم فيه، القيمة نظرتهم ليك، فاهم؟ هو ده بتكلم فيه. وطبعا القيمة برضو تعود على الموجودين في البلد او هم المصريين عامة. يعني لا هي لفة، اوكي، هي لفة، هي دورية ولفة. ما علينا خلينا نكمل. مرة سكرهم يا نمل مرر اتحرر، فاضي ليه عشان تحس انك مالكش قيمة، اتهنت جوه قبل مرة الف بدل مرة، سكرهم يا نمل مرر اتحرر. هو الجوكر بحس ان الاغاني بتاعته شوية ميلة على القديم، الراب القديم، بحس ان هو اولد سكول فشخ، اوكي، ومش اولد سكول اللي هو يعني ايه، مش عارف فاهمها ازاي، مش اللي هي واو واو. انا بحس ان هو بيميل اكتر للمعاني اكتر ما يعمل حاجة حلوة، يعني ده اللي بحسه، ان هو اهم حاجة ان هو يوصل رسالة، مش مهم بقى توز بقى اذا كانت البيت حلو او مسروقة او مش مسروقة، توز المهم اوصل رسالة وخلاص على كده. ده الجوكر، ده اللي بحسه، الجوكر اللي هو احمد ناصر، اوكي. ما علينا، هي الاغنية انا كنت هتوه فيها زي الاغنية اللي هي بتاعت مش عارف انتوا شفتوها ولا لا، فالحمد لله انا لحقت نفسي، عرفت ان هو بيتكلم عن بلد وعن ان هو في ظلم والكلام ده والقيمة، اوكي. ما علينا، اشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، اقول لكم يلا تشوس.